السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أشكر أساتذتنا وأشكر الحضور. سوف تكون هذه الرحلة رحلة مباركة ولقاء طيب وبداية إن شاء الله كريمة. يحدثكم محمد سعدان الدين، واسم والدي محمد نعمان الدين الندوي. أنا الآن أدرس في الدراسات العليا من قسم العلوم القرآن الكريم في السنة الثانية العليا من الشريعة. شكرا لكم. وبعد ذلك الأخ عبد الله أن يأتي ويعرف ورحمة الله وبركاته. أشكر الله تبارك وتعالى، وبعد أشكر أساتذتنا الكرام أنهم منحنا هذه الفرصة الغالية. فالآن اسمي عبد الله زبير، أنا أتعلق بكندا مرتاب جرة، ودرست التعليم الابتدائية هنا مع التعليم الرسمية والعصرية، وبعد التحقت بدار العلوم ندوة العلماء لكنو، وأنا في السنة الأولى العليا في الأدب، وأستفيد من أساتذتنا الكرام، وإن شاء الله سأستفيد، وأنا مولع باللغات، فهكذا أستفيد بهم في العربية، وسأستفيد بهم منذ أتخرج من هذه الدار. السلام عليكم ورحمة الله. وبعد ذلك الأخ إبراهيم عمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد إبراهيم، واسم أبي سناء الله الندوي. أنا من ولاية بيهار، من مديرية جنبارن الشرقي. ولدت في هذه القرية، وهنا نشأت وترعرعت، ثم حفظت القرآن الكريم، وبعد ذلك التحقت بدار العلوم في معهد سكراري، والآن أنا في السنة الرابعة العالية من قسم الشريعة. وغايتي في الحياة هي أريد أن أكون باحثا ومحققا في العلوم الشرعية ومتخصصا في القرآن والحديث، وأريد أن أصلح المجتمع الإسلامي بهذا السبيل. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم ورحمة الله. اسمي سعد بن هارون، أنا من ولاية هريانة ميوات، أتعلم في السنة الرابعة من العالية. أحب أن أكون في المستقبل إن شاء الله عالما بارعا ومتخصصا في التفسير وفي الفقه وفي الإنجليزية إن شاء الله، لأن الإنجليزية لا بد لي أهمية في العصر الحاضر. السلام عليكم. وبعد ذلك نبراس أمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي نبراس أمين العزمي، واسم والدي ريحان أحمد فلاحي، واسم قريتي منغراما، وأنا أنتمي إلى أعظم جرة، وقد نشأت في هذه القرية وحفظت القرآن الكريم فيها، ثم التحقت بدار العلوم لندوة العلماء لكنو، والآن أنا في السنة الرابعة العالية من قسم الشريعة. وقد تعلمت بدراستي الابتدائية في معهد سكروري أيضا. وأما غايتي في الحياة فإنني أريد أن أصلح المجتمع الإسلامي وأهذب الجيل الجديد بثقافة إسلامية وتربية دينية بطريق التعليم والتثقيف، فالتمس منكم أن تدعوا لي بالنجاح في غايتي. فالسلام عليكم. عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أشكر الأساتذة المبجلين الذين شجعونا للجلوس والقعود وتكوين البيئة في اللغة العربية. والآن أريد أن أعرف بين أيديكم نفسي. أنا واجد بن عبد العزيز،
وأنا أنتمي إلى آسام من مديرية كشمير، من مديرية كريمغنج في ولاية آسام، وأنا أنتمي إلى مديرية كنيشايل. وأنا الآن متعلم وطالب في دار العلوم ندوة العلماء في قسم التكميل في السنة الأولى العليا من الشريعة. وأنا أريد أن أحب أن أكون في المستقبل خادم الدين وداعية إلى الله مخلصا له، وأعيش حياتي كلها على هذا المقصد النبيل. وأريد أن أكون معلما جيدا وأصلح بين الناس، ولي غايات كثيرة، فادعوا لي أن أنجح في غاياتي، وأشكركم الجميع. وبعد ذلك الأخ تقي أحمد. أنا تقي أحمد بن عبد الخالق، أنتمي إلى دولة نيبال، وقد أكملت الدراسة الابتدائية في بيتي لدى والدي الكريم، وحفظت القرآن الكريم في البيت، بالإضافة إلى تعلم المبادئات من اللغة العربية والأردية والنيبالية كذلك. ثم قصدت إلى دولة الهند، والتحقت بجامعة الإمام أحمد بن عرفان الشهيد في لكنو، واستقيت من منهلها العذب والمتدفق بالعلوم والآداب، وعشت سنتين كاملتين في جوفها العلمي الأدبي. ثم بعد ذلك قصدت إلى الجامعة الفرقانية في مدينة سيتافور، وأكملت هناك الدراسة العالية، ثم شاركت في الامتحان السنوي للسنة الثانية من العالية الشريعة، وبعد ذلك تم تسجيل دخولي في ندوة العلماء، والآن أنا في السنة الرابعة العالية من الشريعة بكلية الشريعة وعلوم الدين في دار العلوم ندوة العلماء. وأما غايتي في الحياة فأريد أن أكون أديبا بارعا في اللغة العربية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك الأخ آصف إقبال. أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرئيس هذه الرحلة الثقافية فضيلة الأستاذ علاء الدين الندوي حفظه الله، وأساتذتي الأجلة وإخوتي الأحبة، أنا آصف إقبال بن شكيل أحمد، أنتمي إلى أسرة صغيرة دينية في ولاية بيهار بمدينة سهرسة. ولدت في هذه القرية وترعرعت فيها. حصلت على الدراسة الابتدائية في هذه القرية، وبدأت حفظ القرآن الكريم فيها، ثم قصدت إلى مدينة لكنو، والتحقت بمعهد التحفيظ للقرآن الكريم، وبفضل الله ومنه قد أتممت حفظ القرآن الكريم، ودخلت في هذا المعهد الحبيب الذي نتنفس في جوه الهادي العلمي الأدبي، يعني في معهد دار العلوم لندوة العلماء بسكروري. وفي هذه الأيام أنا في السنة الرابعة العالية من الشريعة في دار العلوم لندوة العلماء. أما غايتي فأريد أن أكون عالما دينيا وداعيا إسلاميا لأبلغ الرسالة المحمدية السرمدية الخالدة بإخلاص النية، بإخلاص القلب وإحضار النية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبعد ذلك الأخ شيخ شمس الدين فليتفضل. عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أعرف بنفسي أولا. اسمي شيخ شمس الدين ابن شيخ معين الدين، وأنا من أدرس في السنة الرابعة من كلية الشريعة لدار العلوم التابعة لندوة العلماء. أريد أن أكون في المستقبل عالما ربانيا وداعية إلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك أساتذتي الأكارم وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بابر بشير واسم والدي بشير أحمد. أنا أنتمي إلى منطقة اللولاب التي تقع في ولاية كشمير. حاليا أنا متعلم بدار العلوم ندوة العلماء في السنة الأولى من العليا، وقبل الالتحاق بدار العلوم كنت متعلما في كلية أصرية حيث تعلمت الفيزياء ولا سيما الطب. ثم ذهبت إلى بنجلور حيث حصلت على شهادة أساسية لفن التواري الطبية. ثم عدت إلى دار العلوم لندوة العلماء. وبعد أما الغاية فأريد وأود سأخصص إن شاء الله في التفسير، أريد أن أكون أولا أديبا أريبا، ثم إن شاء الله مفسرا كبيرا. أشكركم جميعا. وأخيرا الأخ محمد عامر. السلام عليكم ورحمة الله. أولا نتقدم إلى الله سبحانه وتعالى بالشكر الجزيل والامتنان الكثير على أنه منحنا هذه الفرصة الغالية. اسمي محمد عامر واسم والدي محمد أنظلة. درست الصفوف الابتدائية في مدرسة رشيدي أشرف علوم بمدينة ركنافور بمنطقة ركنافور في مديرية بهرايش، وحفظت القرآن في نفس المدرسة. وبعد ذلك التحقت بمعهد سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وبعد ذلك التحقت بدار العلوم التابعة لندوة العلماء. درست هنا الصفوف العالية، والآن أدرس في السنة الأولى من قسم الشريعة التكميل، وأدعو الله تعالى أن يوفقنا بالخير والسداد. السلام. والآن نتوجه إلى عميد كلية اللغة العربية وآدابها بدار العلوم التابعة لندوة العلماء بكل أدب واحترام، ونلتمس منهم أن يتحفنا بكلماته القيمة الثمينة.